يلا نبدأ بسم الله. أول فكرة هنعملها من الجيركن ده النهاردة، جايبه لكم أفكار حلوة قوي وإن شاء الله هتكون جديدة ومفيدة جدا جدا. قطعت الجيركن كده على الشكل اللي أنا علمت عليه بأول الفيديو. هتخلص من الجزء اللي فيه اليد ده خالص. الجزء اللي أنا هاخده ده هحاول بس أقصه بالمقص بحيث إن أنا أديله شكل انسيابي شوية ومظبوط. هنشيل أي ستيكر عليه طبعا. لو الستيكر مش من النوع اللي بيتشال بسهولة تقدري تمشي عليه ولاعة الأول كده، هيسخن والغيره هيسيح وهيتشال معاكي بسهولة خالص. دي كمان علبة من علب الشاور او الشامبو، اي علبة بالشكل ده او ازازة. هناخد الجزء اللي تحت وهنقطعه نصين بالطول، طبعا هتتقطع معاكي برضو بسهولة. وهبدأ اعمل لها اي تزيين كده باي شريط عندي. مش هتفرق طبعا شريط التزيين يكون شكله مختلف بالنسبة لك، عاوزة تغطيه بستيكر مش هتفرق برضو. انا استخدمت الخامة اللي موجودة عندي، تقدري انتي كمان تستخدمي الخامة المتاحة عندك وممكن خالص بدون تزيين. الجزء بقى اللي انا اخدته من الجيركن هزينه بالشكل ده، يعني همشي بس كده نفس الشريط على الاحرف. طبعا انا بحط شمع الاول وبعد كده بلزق الشريط. بعد ما هنخلصه بالشكل ده هنبدأ بقى نجيب الاجزاء اللي احنا قصيناها من علبة الشاور او الشامبو وهنثبتها في الجنبين قصاد بعض. انا مزوده الشمع كويس قوي ومسخنه الشمع جدا علشان يظبط او يلزق جامد قوي مع البلاستيك. وكمان تلاحظوا ان انا بحط شمع من بره زياده تاكيد للزق. على فكره والله متين جدا. ده الشكل اللي انا عايزاه، منظم مش هياخد معاكي مكان خالص، حرفيا خطير جدا لادوات الدراسه. لو هتعملي منه اكتر من واحد مش هيحسسك خالص بزحمه الكتب ولا الكراسات. لو عندك اكتر من ولد ربنا يخلي ممكن تعملي لكل واحد واحد او اتنين على حسب الكميه اللي انت عايزه تنظميها. جربيه مش هتندمي خالص. الفكره التانية هنعملها من علبه السمنه. دي علبه السمنه اللي هي الكبيره شويه اللي هي الاتنين كيلو. طبعا الحرف بتاعها بيبقى حد من جوه، فانا لازم ان انا اعمل لها كفر داخلي علشان تبقى امان في الاستخدام، وعلشان كمان ما نسيبش اي فرصة ان هي تصدي او تعمل صدى. ثبت القماشة على الحرف بالشكل ده وهقفل الجنبين على بعض وهبتدي ادخلها لجوه. هنجيب بقى قطعة كرتون على قد القاعدة. ده كرتون خفيف خالص على فكرة، اللي هو كان زي يعني ممكن يكون نفس الخامة بتاعت جلدة الكتاب كده. يعني مش لازم تجيبي كرتونة متينة قوي ولا حاجة، احنا عاوزين نغطي القاعدة الداخلية بس. هغلفها بالقماش من اتجاه واحد وهحط هنا كده الشمع وهثبتها بالشكل ده. كده غلفناها من جوه وما بقاش فيه اي فرصة ان حد مثلا ايده تتجرح منها ولا اي حاجة، فهتبقى امان في الاستخدام. يلا بينا بقى نغلفها من بره. جبت قطعة قماش، طبعا هتني الاحرف بتاعتها بالشكل ده علشان يبقى الشكل مظبوط معايا ومفيش اي فرصة ان القماشة تنسل. وهثبتها واحدة واحدة كده على الاحرف. انا مبينه جزء صغير خالص زي نص سنتي من الجزء الاسود، القماش الاسود اللي انا مغلفه بيه الكفر من جوه، اللي انا عامله بيه قصدي الكفر من جوه علشان يديني شكل حلو. وما ننساش ان احنا ننسق الالوان علشان العمل بتاعي يطلع شكله شيك كده ومميز. هقفل الجنبين على بعض. هتني الحرف الاخير ده هتنيه على بعضه كده برضو علشان يبقى شكله نضيف معايا مفهوش اي تنسيق. وهلزقه بسهوله خالص. اي حته بقى كده ما اتلزقتش كويس هنعيد عليها. طول ما انا شغاله الفيشه بتاعه المسدس موجوده في الكهرباء علشان يفضل سخن معايا على طول. هشد الزيادات كلها كده على القاعده وبعد كده هحط شمع على كل القاعده واحط قطعه قماش. مش شرط خالص تكون نفس المقاس، احنا هنحطها زياده شويه كده تبقى زايده شويه. وهنثبت كويس قوي بايدينا وبعد كده نبدا نشيل الزيادات على الحرف بالظبط بالشكل ده. الفكره دي اسهل وهتطلع معاكي المقاس مظبوط قوي. شايفين كده غلفناها، بصوا التغليف جوه وبره مظبوط ويعني بشكل مرتب جدا. امشي بس انتي بالخطوات بالظبط والفكرة والعمل هيطلع معاكي مظبوط جدا. دي قطعة حزام جلد بتاع شنطة.
اخدت منه جزئين كده قد بعض، وهبدأ اعمل لها يدين، وثبت على كل يد من هنا ومن هنا خرزتين كده لونهم ابيض. الحاجات دي بقى بتبان خالص زي الجاهز، فبيديكي شكل شيك جدا. التصميم بتاعه شكله رايق جدا وشكله بسيط وفي نفس الوقت شيك قوي. عجبتني جدا بعد ما خلصت. استخداماتها كمان يعني هتبقى كتير قوي معاكي. ممكن تستخدميها لمشابك، ممكن تستخدميها للمطبخ تحطي فيها ازايز صوصات مثلا معينة، ممكن تحطيها في اوضة الاولاد لتوك البنات للقمشات والفرش. استخداماتها كتير قوي، مش هنعد الاستخدامات. ده منظم مساحته حلوة وعملي قوي، شكله كمان تحفة، يعني استحالة حتى هيقول ان دي علبة سمنة. الفكرة اللي بعدها، انا جبت جيركن الصابون بعد ما فضي طبعا وغسلناه كده وظبطناه، قطعته بالشكل ده، فرغته من جوه وشلت الجزء اللي هو فيه اللي بيركب عليه الغطا من فوق، وهبتدي ارشه كله سبراي ذهبي بالشكل ده. ده سبراي ذهبي لامع، سبراي دوكو، بنجيبه من محلات الحدايد والبويات. قوليله عايزه سبراي ذهبي لامع، سبراي دوكو، بيقعد معاكي كتير قوي، بتعملي منه حاجات كتير، وسعره يعني في رينج 40 او 50 جنيه. طبعا بنعمل بيه حاجات كتير. وطبعا غطيتها بالخيط بالشكل ده، انا استخدمت خيط المكرمية، وهبتدي اغلف الحرف. انا هروح بقى رايح جاي على الحرف ده كده لحد ما اعمل مثلا 4-5 صفوف، لان انا عايزة الاطار يبقى عريض شوية بتاع الخيط، وفي نفس الوقت مش هغطي كل المساحة الذهبي. انا محتاجة ان اللون الذهبي يبقى واضح، وفي اجزاء ذهبي باينة معايا، ففي اجزاء هغطيها واجزاء لا. بصوا انا غطيت الجزء ده كده، وهبتدي بقى الف صفين بس على القاعدة من تحت. شايفين الشكل بدأ يبقى ايه؟ يعني حاجة كده خطيرة. تعالوا بقى هنستخدمه في ديكور تحفة. دي بقى بواقي من الحجارة اللي هي حجارة البحر، كانت موجودة عندي. لو حابين تستخدموا في حجارة بيضة بتتباع في محلات النباتات الصناعية، والنباتات برضو اللي هي عند المشاتل بتتباع الحجارة دي. لكن لو لقيتي اي محلات بتبيع نباتات صناعية هتلاقي غالبا عندها الحجارة دي، لان بيحطوها في الشجر من تحت. بتتباع بالكيس يا جماعة. انا بدأت اثبتها من تحت كده، هتديها تقل، وثبت الافرع الخضراء اللي عندي كلها، بواقي بقى افرع خضراء مختلفة زي ما قلنا، وثبتها من تحت كمان تثبيت كده بدون الحجارة اللي في الافرع الخضراء اللي في الحجارة، مش مثبتها بالشمع ولا حاجة. الحجارة اديتها تقل واديتها منظر رائع جدا. بصوا شكل الديكور ده راقي قوي قوي، وتحس ان هو حاجة غالية وفخمة جدا، واحنا اصلا عملناه من حاجات بسيطة جدا. جربوا الافكار، ومستنية رأيكم، واستنوني في الافكار الجاية.